اخوتي العزاز. ايوا دابا فين ديروا وجهكم؟ لا وجهكم فين غادي ديروه؟ واش دائما نبقى نطلع نقردكم؟ واش دائما نطلع نقرب بكم؟ ما يمكنش، هادشي خطير. غادي اخويا العويله. لا حول ولا قوة يا ربي. واحد قال لك عواشرك مباركة. شكون قال لك يوسف معتقل؟ وكلهم تيقولوها. مرحبا بمتابعين جهلتهم. اشوف الذكاء، الدبلوماسية، شوف الذكاء. مرحبا بكم كاملين اخوتي العزاز. دابا غادي نطفيو الضو باش نهضروا في راحة. شوفوا انا عينيا تيتسدوا، عينيا مسدودين، تنهضر معكم مسدودين. ما كرهتش نعاود نجبد عليها شي نعسه واحدة اخرى. بسم الله حتى 6 الصباح. الحمد لله. والله الا حنا عندنا رمضان، حنا عندنا رمضان اخوتي العزاز، وفرحانين بسيدنا رمضان قسما بالله. حلمت واحد الحلمة زوينة خير وسلام، ولكن ما نقدر نقولها حتى شي واحد. والله الا واحد الحلمة زوينة ما شاء الله. خوتي العزاز عطيونا les likes. واحد خينا داخل عندي تيدير لي السراول، شتي كيحيد لهم السروال. والله العظيم غنحيد اخوتي، نطفي الضوء اخوتي العزاز، نطفي الضوء وانا معاكم. ندير ال live ديالي ونولد لتحت. شتي باش الدار تكون عندك زوينة هي تكون كبيرة، طلع الفوق دير هو لتحت تكون عندك. اذا نقراو التعاليق ديالكم خوتي العزاز، عطيونا les likes ديالكم. راه قالك الزرواليه معذبهم. اش نقول لك، اش نقول لك، مساكن راه محنين، تمحال محنين مساكن، لا العذاب معذبين. تتصور اصاحبي باش يخرجوا ويشكروني لانني انا بينت واحد الوليد صغيور مسكين اللي هو يتيم الام ديالو ويتيم الاب ديالو، خصهم يقولوا لي شكرا شكرا اخ الزروالي انك تتوقف مع هذا الولد هذا مسكين. ولكن يا اسفا حتى المتابع ديالهم حقود. شوف واحد دخل عندي اسمع شنو قال لي، قال لي مالك مخلوع صافي غطيتي وجهك، ما تبلوكيش ديما زروالي، ما تطيرش اصاحبي. قال لك مالك مخلوع صافي غطيتي وجهك يا ودي. انا دابا انا بينت وجهي بانني انا ما مخلوعش، ولا غطيت وجهي راني مخلوع. انا علاش تنقول هذيك القنوات علاش ديما تنغلبهم؟ قول لي المتابع ديالهم هو الغبي، قول لي عندهم متابع غبي، تيشحال من هما اللي اغبياء، ساعات نتوما اكثر منهم. ايوا ما مستعدينش نوريو وجهنا، فهمتي؟ لان 3:30 ديال الصباح، هادي راه 3:30 ديال الصباح صديقي العزيز، فهمتي؟ بغيت ندير live وانا متكي حيت شديت الطريق وراك عارف ماشي ساهله باش تضرب 600 كيلومتر aller و 600 retour. اخويا العود فندقي تحياتي. والكاسكيطه قالك خرج عليهم مشوط بالكلاوي. عاشق قنديل. لا دابا تتشوف هاد المتابع ديالهم قال لك مالك مخلوع بينتي وجهك ومشيتي، بحال دابا هما وحبيبي راه تتمناكم نتوما القطيع ديالهم. راه رمضان هذا راه سيدنا رمضان، راه خصك تاكل المقويات، تاكل الكركاع، تاكل التمر، تاكل البنان، تاكل الحريره، تشرب الحريره، la soupe، الحوت. واش تبقى تفطروا بالتبن وتعشاو بالتبن؟ راه التبن ولا غالي. راه قلت لكم على سيدنا حيد العيد. علاش حيد العيد؟ حيت التبن غالي. عطيونا les likes ديالكم اخوتي العزاز. ناكل واحد البوينينه واعر بانها. D'accord اختي نادية، d'accord. بغيتي نعرف شكون اللي قالك الزروالي معتقل في القنصلية؟ الله يحفظك اخويا بدر. المتشرد اللي قالها مسكين توقبه، هو دابا هو توقبه، دابا توقبه توقبه مسكين. الاخر شاد له القناه تيقول قول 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 قول. توقبه مسكين راه مرفوع عليه القلم. يلا خوتي عطيونا les likes دابا، دخلوا شوفوا الشيخ تاع الزروالي في القنصليه. شافوه شافوا الشبح. لا بقوة انني معقدهم والله الا بصح. الناس اللي هما اللي غادي يفهم هاد الهضره هادي هو اللي يكون عنده اللي يكون عنده واحد الذكاء. ولا يكون عنده واحد الذكاء. هما بقوة اللي ما قدوش عليا وبقوة اللي وليت انا عقدة ديالهم ولاو تيتخيلوا. ولاو تيتخيلوا والله الا بصح، ولاو تيتخيلوا بأن الزروالي راه معذب، الزروالي راه مشدود، هكاك عقلهم تيقولها لهم. ومنين هما تيكذب عليهم عقلهم وتيكذبوا على راسهم تيخرجوا وتيكذبوا مع المتابع ديالهم تا هو حقود، المتابع ديالهم حقود ورباو فيه الحق تيثيق بهم ولكن عايق بهم. المتابع ديالهم تيثيق بهم ولكن عايق بهم كذابين، غير هو المتابع ديالهم تا هو مرض بالكذوب. انا نقول لك واحد الحاجه، هما اذا انت يا اختي اي مره تتبعوهم، اي مره تتبعوهم، نهار اللي وقع لك مشكل يخرجوا يسبوك ويعايروك. علاش يسبوك ويعايروك؟ اذا مع من خصنا نتضامنوا؟ واش نتضامنوا مع راجل ولا مع مراه مسكينه فرح المرحومه اللي تكرفصات وتعذبات وتمحنات واللي 5 المليون باش يدير لها ال passeport لولدها اللي هو ولده؟ هذه رسالة واضحة، رسالة واضحة، رسالة مفهومة. واش هما هاد اللحظة خصهم يشدوه ويجبدوا له ودنو ويقولوا له حشومة عليك، شوف الولد ما تتسول في ولدك، ما فيكش الإنسانية وعادي من الإنسانية والمبادئ، أو يتضامنوا معاه. هما كلهم شفارة، كلهم عصابة النصب والاحتيال، وكلهم عايقين، شي عايق بشي، هما راه شي عايق بشي، وما كرهوش يطلعوا يتفارشوا، ولكن خايفين من الزروالي يبدا يكركر عليهم. وانا راه تنكركر عليكم مفروشين ولا ما مفروشينش. باش تعلموا ليماكم انه تدخلوا تدابزوا مع ملاكي حور في الساحه، اللي طيحتوا القانه، اللي تنخرجوا، اللي تنطلعوا توتو طيحت له القناه ديالو، فضحتو امام العالم انه كذاب، اول مغربي داه للقضاء. الاخرين شفتوا حالتهم مساكن. اذا سيدكم الزروالي ويديكم في الشيخ الكامل. سراج الدين رفيع مالهم. اول حاجه بعدا تنشكر المتابعين الاوفياء اللي تيتهلاو في الدراري. الله يحفظك ناعمه السعيدي، احلى ناعمه في العالم. تنشكر المتابعين اللي تهلاو في الدراري اللي بال super chat وداكشي، شكرا على الدعم ديالكم اصدقاء الاوفياء. تنشكركم بزاف وحنا نحبكم بالله بدون اي مقابل. ثانيا المتابع ديالنا الحمد لله فرحان بنا لانه حنا ما تنكذبوش. رابعا ثالثا حنا حاربنا عصابه ديال الانفصاليين وديال الشفاره وديال النصابه اللي بغاو يحاربونا باش ما نقولوش الله الوطن الملك وندافع على بلادنا. صدقوا هما اللي تيقولوا الله الوطن الملك. مشوط اختي سراج الدين، وهو براسو يعيش اكتئاب. المشوط والله نصيحة لا ننصحو يمشي للطبيب النفساني ويعرض راسو على الطبيب النفساني، انه هو مريض. اكيد اجي تعرف، اكيد ظالمين، هو مريض، هو مريض، فهمتي؟ انا قبيلة صيفطوا لي واحد اللقطة، لقطة صغيرة. حنا دابا راه 3:30 د الليل، هادي راه كلشي ناعس، كلشي ناعس. غادي نجاوب واحد، ما تبقاش تبلوكيهم اخويا العزيز. قالك السي oui، قالك الزرويط في هذا ال live راه حامض. وحنا اخويا عزيز علينا الحامض. ريفيه خليها اختي العزيز، انا مزاوق فيك. الزرويط في هذا ال live راه حامض، حنا تنبغيو الحامض اخويا. الحامض راه غالي عليكم، شي الحامض راه غالي عليكم، الحامض راه غالي عليكم، وتيتحتاج في الحوت، تيتحتاج في الحريره، تيتحتاج بزاف د المواد. اما نتوما ما تصلحوا لحتى شي حاجة، نتوما ما صالحين لوالو، périmé. ما تصلحوا لا للطياب ولا الجلسة ولا الفراجه، وحتى ديك المتابعات ديالكم خويبات، خويبات كلكم كفرات، ما صالحين لوالو. c'est vrai خصنا نشريو الحامض، فهمتي، ونحكاه ونعصرو فوق هذيك الوجوه ديالكم ونحكوا لكم بجيكس وينوض هذاك الوسخ، وجهكم كله كحل بالوسخ وبالكذوب.